السلام عليكم ومرحبا بكم معي في وصفة جديدة من وصفات مطبخ محمد. اليوم إن شاء الله راح نحضروا مع بعض وصفة الكروكي اللي كنت طلبتوها مني في التعليقات. راح نشوفوا التقنيات اللي خلونا نتحصلوا على كروكي راح يكون مقرمش من برا ويكون خفيف ومهوي الداخل. لكن قبل ما نبدأ في الوصفة تاع اليوم، إذا كنت أول مرة تشاهد القناة ما تنساش فقط أنك تشغل جرس التنبيهات باه يوصلك كل جديد. راح نبدا على بركه الله في طريقه التحضير، وفي نفس الوقت ايضا راح نبدا لكم المقادير. راح نحتاج في الاول 3 حبات من البيض. راح نضيف عليهم 200 غرام من السكر اللي هي كوب يكون معمر. نضيف عليهم ايضا رشه من الملح. نعاود نحركهم هكذا كامل مليح في الاول. بالنسبه لهذه الوصفه اللي ما عندوش الباتور، يعني تقدروا تضربوا البيض مع السكر يدويا، يعني ماشي لازم حتى نطلعوه مليح وتذوب كامل الكميه تاع السكر. راح نبدا نضيف في الكميه تاع الزيت اللي هي 200 غرام. نحط كميه في الاول ونخدمها مليح. هكذا نعاود نهبط كامل الجوانب. بالنسبه للكميه تاع الزيت، غير نلقاو الخليط تشرب الكميه الاولى تاع الزيت نضيفوا الكميه الاخرى، يعني ما نبقاوش نضربوا فيه لمده طويله. هنا عندي 550 غرام من الفرينه اللي هي 4 أكواب يكونوا معمرين، وحوالي 2 ملاعق يكونوا كبار. نبدا نضيف في الكميه تاع الفرينه، حندير نصف الكميه في الاول. نضيف عليها 20 غرام من الخميره الكيميائيه اللي هي 2 أكياس، وعندي ايضا 10 غرامات من الفانيلا، ونعاود نحركهم مع بعض. في الاول نخلط النواشف، من بعد نبدا نحرك. نزيد الفرينه، هكذا نبقى بالملعقه ندخلو في الفرينه مع العجين. ودائما حتى نتاكد انه العجين يعني يمتص كامل الكميه تاع الفرينه باه نضيفو كميه اخرى. يعني العجينه اللي حنتحصلوا عليها لازم تكون طريه، ما تكونش متماسكه بزاف. ودائما نعاودوا هذه الملاحظه، الكميه تاع الفرينه حتكون على حساب الحجم تاع البيض، وايضا المده اللي نكونوا ضربنا فيها البيض والسكر. يعني كتضربوا البيض والسكر بزاف ايضا تزيدوا تدوا كميه اخرى من الفرينه. نعمل رشه من الفرينه فقط باه نقدر نطم العجين. لاحظوا القوام كيف لازم يكون طري، يعني العجينه تاعكم تكون طريه بزاف. هكذا هنا غنتحصل على العجينه، ما راحش نعجنها. نحطوا العجين في كيس بلاستيكي وراح ندخلوه للثلاجه ونخلوه يرتاح نصف ساعه بيعاود يتمسك، لانه العجين تاعنا راهو طري بزاف. هنا العجينه تاعنا راهي ارتاحت، نشوفوا القوام تاعها كيفاه يعاود يتماسك. لاحظوا القوام كيف يتماسك بعد اللي تبرد. نعاود نعمل رشه خفيفه من الفرينه ونعاودو نجمعوه. بالنسبه للكروكي تاع اليوم، يعني راح نستعمل الحجم الكبير اللي تلقاوه يتباع في المحلات. يعني لاحظوا العجين تاعنا كيكون ارتاح مليح في الثلاجه، نولوا حنا نتحكموا في الطول ولا في العرض تاعو ولا حتى في الارتفاع بكل سهوله، العكس العجين كنحضروه ونخدموا به في نفس الوقت. نجيبوا الصينيه تاعنا وراح نحط العجين داخل. يعني كما قلت لكم راح نستعمل كامل العجينه في وقت واحد باه نتحصل على كروكي راح يكون كبير. ثم اذا حبيتوا في الدار تستعملوا الكروكي اللي يكون صغير، هذه تقسموها على 2. نحكم الكوبات ونعاود نزير في الاول هكذا ونزيد على الجوانب، ونزيد نعاود نهبطوه شويه. يعني انا حبيته يجي شويه عالي، ما يكونش هابط بزاف. اذا راكم تلاحظوا في الوسط راهو عالي، نعاود نطلع شويه المكان هذا اللي في الوسط، ونعاود نمشي العجين للاطراف. هكا نحاول نطيرو كامل نفس الارتفاع، ونعاود نمسحوه في الاعلى. يعني باه يكون عنده كامل نفس الشكل في الاعلى. ندور ونزيد هذه الجهه هكذا، ونعاودو نطلعوه شوي.
هذا هو السمك اللي لازم تحصلوا عليه. يعني كما راكم تشاهدوا العجين تاعكم كي يكون بارد تتحكموا فيه كما تحبوا. هنا في الاخير راح نحتاجوا خليط من واحد صفار بيض، يعني من الاحسن انكم تستعملوا صفار بيض، ما تستعملوش حبه بيض كامله. واحد صفار بيض مع ملعقه صغيره من الكاكاو اللي تكونوا غلبتوها مع 2 ملاعق من الحليب، ونعاودوا نحركوهم كامل مليح. يعني شوفوا القوام كيفاه يكون، يعني ما يكونش القوام تاعهم خفيف بزاف هكذا. وندهنوها كامل في الاعلى. من بعد راح نحكم فرشيطه ونبدا نعمل في الخطوط. ودائما من الاحسن انكم تخيروا فرشيطه تكون شابه، يعني باش تعطيكم كامل الخطوط كيف كيف. الان راح ندخل الكروكي مباشره للفرن اللي يكون مسخن مسبقا على درجه حراره تكون ما بين 160 و 170 درجه. راح يديكم الوقت ما بين 40 الى 45 دقيقه. يعني شوفوا ما شاء الله كيف يكون الكروكي تاعكم كامل مشقوق. اذا كان عندكم الكروكي خرج لكم هكذا مشقوق، عرفوا انه راح يكون خفيف وراح يكون مهوي لداخل. الان راح نخليه جانبا مده ما بين 5 الى 10 دقائق، يعني نخلوه يدفن برك. من بعد ان شاء الله راح نقسموه، لكن ما تخلوهش يبرد بزاف. هنا بعد مرور 7 دقائق راح نبدا نقسم فيه، لكن كي نبداو نقسموا فيه لازم يكون الموس تاع المونشار، ونولي ندي ونجيب هكذا. يعني راكم تشوفوا الطريقه اللي نقسموا بها، يعني نبقى ندي ونرد في الموس تاع المنشار. كاين ملاحظه حبيت نضيفها لكم في الاخير، كاين كي يقسم يعني الكروكي تاعو بهذا الشكل يعاودوا يدخلوه للفرن وينشفوه، يعني يحطوا حبه في الاعلى هكذا وحبه في الاسفل هكذا، ويعاودوا يدخلوه للفرن وينشفوه. هذه الطريقه يعني صحيحه في حالات قليله فقط. من هذه الحالات مثلا الفرن تاعهم اذا ما فيش درجه الحراره، يعني يطيبوه كما نقولوا عينهم ميزانهم، لقاوه باللي طاب وتحمر وفي الوسط بقى لهم عجين ولا طري بزاف، يعني لقاوه مازال مندي بزاف في الوسط. في هذيك الحاله تقدروا تستعملوا هذه الطريقه، تعاودوا تدخلوا الفرن وينقصوا في درجه حراره الفرن، يعني درجه حراره الفرن تكون ما بين 110 و 120، ويخلوه مده 10 دقائق حتى يعاود ينشف كامل. وكاين حاله اخرى مثلا كي يدخلوا للفرن درجه حراره الفرن تكون عاليه، مثلا يكونوا طيبوا في الفرن في الاول تكون في 200 درجه، كي يدخلوا الكروكي راح يدي كامل لون في الاول ويتحمر يعني في وقت قصير بزاف. في هذيك الحاله ايضا تخرجوا الكروكي تاعكم تقسموه وتعاودوا تحطوا درجه حراره الفرن لل 110 او 120 درجه وتعاملوا بهذا الشكل وتعاودوا تدخلوه في الفرن وتخلوه ينشف. وهذه الطريقه صحيحه في هذه الحالات اللي ذكرناهم. لكن اذا كان النوعيه تاع الفرن تاعكم جيده ودرجه الحراره يعني تقدروا تحكموا فيها، ما كان لا تقوموا بهذه الخطوه. هذه هي النتيجه النهائيه للوصفه تاع نهار اليوم. شوفوا ما شاء الله الشكل النهائي اللي راح تحصلوا عليه، والكروكي كيف يكون كامل محمر على حبه. يعني بالنسبه للكروكي كاين اللي يحبوه يكون طري من الداخل ومن برا، لكن هو في الاصل ما يجيش كامل طري، يعني من برا تجي فيه قرمشه والداخل يكون شويه طري. يعني شوفوا اللون تاعو كيف يكون محمر في الاسفل وكيف يكون محمر في الاعلى. ولاحظوا الفراغات اللي تلقاوهم فيه، يعني كي تلقاو الكروكي تاعكم فيه الفراغات هكذا عرفوا انه راه خفيف وانه الوصفه ناجحه 100%. لاحظوا ايضا القوام. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، ونتمنى ايضا انكم تجربوها. والى الملتقى في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.